عمي وشنو غير الماي ماكو، المن سابحين؟ عمي بس اسبح. عمي يا سبح، ولك هاي كاش حالاتها القعدة بالطين. ولك ذاك اليوم قعدت سبحت بعد صار ببطني الماي كله طبية. ولكم قواويل جلسوا منطقتي، شنو هالوسخه كاتلكم؟ لا تطبون المنطقة بعد. مالك غرض بينا، خوش نسبح ما نسبح، يلا ولي منا. خرب الجول، هاي تموتنا. بعرورة بعرورة. أمرك، شو لك تريد؟ تعال تعال، ما اقدر اقوم، خرب لنا ظهري. قوم قوم، دلك عمك. ولك جمباز، انا ما عاد اقدر. ولك تعال بس تعال، دلك عمك. ولك بعرورة، ولك هاي اسوي شغلات ارقص لك، بس نزلي عليك العباس، والله ما اقدر اعيش بدونه. ايوه اخيرا، هسه يلا كملتي. خالة شكرية، فتحي لي الباب، الباب عصيت. تعال، ها خيرك، شو عندك؟ اقف اقف، راح اطب. خرب قوش الشنطة، وش انت ساحرة؟ عليك الله لا تسبحيني. لا تخاف لا تخاف، ما سبحك، بس قل لي شنو هاي صاير بي؟ مالك غرض، ادري بيش تردين تسبحيني. انت جاي تسوي بروحك تدمر حياتك انت. خرب الجواز، منين لا هذا؟ تخافين، هذا الحلو مالي. الجواد هو انت وسخ مبين هاي لا سوالف. تخاف، شلون جبت لك دراجة، بس لا تضوجك هاي. اخ بطني، مو راح اموت. وين الحلو مالي؟ عمي عوفه، شو يصير خلي يصير بيه، شو لك بهاي السوالف الوسخ. ما عليك بيها، هاي تريد تفرقني، عليك الله لا تفارقني. باوع، اذا موت يعني معناها متت من ريحتك. يلا الله وياك، دور حلو غيري. ويا مات الحلو مالي، لا ولك لا تموت. شنو وين ما وين، خرب النمات. والله لو تدرين ايش قد احبه واموت عليه. عمي عمي روح اسبح اسبح وتلقى الاحسن منه والله. عمي شو قضية دزونا من ذني وتعبوني انا هسه بالماء.